اهلا بيكم في فيديو جديد. في البدايه حابب اشكر كل اللي بيدعمني وبيقف جنبي، كل اخواتي واصحابي اللي عملوا لي اشتراك للقناه. الفيديو ده هيكون اول فيديو في قائمه تشغيل جديده اسمها يومياتي مع الطيور. هحكي لكم فيها المواقف اللي بتقابلني في المزرعه، وهحكي لكم الحاجات اللي انا بفكر اجربها، وهنشوف مع بعض نتائجها ايه. يلا بينا نبدا. العش اللي انتوا شفتوه ده كان عش لاتيني كله اصفر عين حمرا. عزلتهم كلهم لاني امهم باضت وابتدت تضربهم. كلهم كانوا بياكلوا كويس وعمرهم معدي الشهر الا الزغلول اللي انتوا شفتوه ده كان خامل كده وواقف وكسلان وما بياكلش. ده الاب والام بتاعهم. زي ما قلت لكم هما كانوا بيضين. الام اول ما بتبتدي تجهز عش جديد وتبتدي تبيض بيضه ورا التانية زي ما انتوا شايفين، ابتدت تضرب الزغاليل عايزه تطلعهم لان هي عايزه تركز في العش الجديد بتاعها. فطبعا انا في الوقت دوت خدت الزغاليل وعزلتها. كانوا معديين الشهر فعشان كده عزلتهم لوحدهم وابتدوا ياكلوا لوحدهم ويلقطوا لوحدهم. الا الزغلول دوت كان خامل خالص وكان ضعيف، وحسيت ان هو ما بياكلش زي بقية اخواته. هنجرب تجربة كده حلوة مع بعض. في عش عندي في زغاليل تقريبا في نفس سنه، هحطهم معاه ونشوف الاب والام يعملوا ايه. العش ده انا عارف كويس قوي ان الام اللي هي فوق ديت قدامكم انا عارف ان هي شرانية شوية، ومش من السهل ان هي تأكل حد غير عيالها، كأن هي سبحان الله بتعرفها بالفطرة كده، عارفة ان ده مش ابنها. زي ما انتوا شايفين الزغلول بيطلب منها الاكل جعان، وهي واقفة سبحان الله كأن عارفة ان هو مش ابنها. خدته جوه وكانت هتبتدي بقى الحفلة، كانت هتضربه وتعوره، وكان ممكن طبعا يؤدي الكلام ده لموته. فطبعا انا اتدخلت بسرعة لاني مش هينفع اسيبه معاه. انا عارف الام دي كويس، جربتها قبل كده، دي ما بتاكلش غير عيالها بس. لان طبعا معروف في الحالات اللي بتبقى زي كده بنعزل الزغاليل لو لسه صغيرة، بنحطها في عش تاني لو في زغاليل تقريبا نفس السن، وبيأكلوهم عادي بحنية الاب والام، وما بيبقاش فيه مشكلة لحد ما بيجي ميعاد قطفه او عزله. بناخده ونحطه في قفص لوحده بيكون اعتمد على نفسه. لكن في الحالة ديت زي ما انت شايف الام كانت شرانية شوية وما قدرتش تأكله، بالرغم ان هو قاعد ينادي عليها كتير ان هي تأكله. طبعا انا عارف ان الذكر ده فيه حنية، فاحنا هناخد الام نعزلها دلوقتي بعيد عن القفص خالص، وهنجرب نعمل التجربة تاني هي لكن مع الذكر، وهنشوف هيعمل ايه. حطينا له الزغلول وطلعته له كده من جوه بحيث يطلع بدماغه. اول ما طلب اكل بص حنية بقى، حنية الاب على طول راح مأكل، لان هو حاسس بالجوع اللي جوه الزغلول وان هو مش قادر ياكل وهيموت من الجوع. وابتدى فعلا الذكر يأكل زي ما انتوا شايفين الزغلول. سبحان الله على الحنية، بالرغم من ان ممكن يكون الذكر ده عارف ان الزغلول دوت مش ابنه، ولكن في حنية ربنا حاططها جوه قلبه هي اللي خلته يأكل الزغلول. زي ما انتوا شايفين بيعمل ارتجاع للأكل اللي جوه الحصيلة بتاعته وبيأكل الزغلول، وأول ما بيخلص بيروح ياكل أكل تاني عشان يخزنه ويبتدي يأكل بيه الزغلول لحد ما يشبع. طبعا سبحان الله على الجمال وعلى الحنية. طبعا انت بتتعلم من المواقف اللي زي ديت، اللي مش اي جوز نقدر نحضن تحتيهم بيض مثلا مش بتاعها او زغاليل مش بتاعتها. لازم تبقى عارف ان الجوز ده حنين ولا لا، بيأكل ولا لا، يقدر يأكل قد ايه. ومش معنى ان انت مثلا عندك جوز حنين وبيأكل تحضن تحتيه 20-30 بيضة، لا، يعني 5-6 بيضات بحيث ان الام والاب ما يرهقوش في تأكيل الفروخ، ويبقى العيش واسع عليهم ويقدروا يتحركوا بصورة طبيعية جوه ما يبقاش مزنوق. طبعا ده موقف من المواقف كتير اللي بتقابلني جوه المزرعة. هعمل لكم فيديو جديد كل ما اشوف موقف جديد او نجرب حاجة جديدة مع بعض عشان تشاركوني فيها. ويا ريت تكتبوا لنا في التعليقات لو قابلتكم مواقف زي كده، ولو قابلتكم عملتوا ايه. طبعا القايمة ديت قائمة التشغيل دي او البلاي ليست ده طبعا دي هتبقى جديدة، ده اول فيديو هيكون فيها. قعدت افكر في اسم حلو ليها ملقتش غير اسم يومياتي مع الطيور، عشان هيبقى تقريبا كل يوم فيديو فيها غير الفيديوهات التعليمية اللي بتنزل على القناة. طبعا القناة يبقى فيها كذا بلاي ليست او قائمة تشغيل، اشهرهم طبعا قائمة التشغيل الخاصة بالاسترالي
وقائمة تشغيل خاصة بالزبرة والمعلومات العامة. طبعا ممكن تخش في القناة وتتفرج وتشوف، هتلاقي مكتوب قوائم تشغيل، هتخش عليها هيعرض لك كل قوائم التشغيل اللي موجودة جوه القناة. في نهاية الفيديو اتمنى تعمل لي لايك واشتراك للقناة عشان نكبر وهنكبر بيكو بإذن الله.